تألم وخل عندك شوي دم، لأن الناس ما هي لعبة بيدك طويل العمر. يعني لما نحن نقول لك تألم خل عندك شوي دم، لأن احنا شفنا قدامنا إنسان عبارة عن طوفة ما يملك أي ذرة إحساس، ما يملك أي ذرة أخلاق، كل اللي يفكر فيه هو نفسه وبس. أنت على بالك بأن الدنيا تي عندك نفس حطب الدامة تحرك فيها كثر ما تبي، كش ملك وروح، ويمكن من قبل وصلت لك هذه الرسالة بنفس الجملة بنفس الوصف، ولكن للأسف لما يقول لك أنت تحاكي طوفة يمكن أنت تحس بالإهانة بعض المرات. لا اجدعوا ما تحاكي طوفة، أنا موجود كلمني سولف وياي عادي. بس البعض تقول له أنت تحاكي طوفة يضحك، لأنه هو صدق نفس الطوفة. تقول له كلام يعور قلبه، تتعمد أن أنت تجرحه بكلمات، تستفزه بأسلوب، تسوي أشياء، يقول لك أوكي والله مالت على أوكي، لا أبو اللي حط أوكي وبعدين وياك. يعني بعض المرات تحس أن أنت قاعد تكلم قدامك إنسان والله ما أدري يضيعك لين تفقد الأمل منه. أقول يا أخي تألم خل عندك شوي دم حق الإنسان اللي عرف أن في بحياته ناس ممكن أنهم يوصلونه لأفضل مكان بالدنيا وتركهم وراح بعيد، لحق أولويات وناسته، ما لحق أولويات المعزة والعشرة والمعرفة. أنت وين تحس؟ أنت من وين لك دم أصلا؟ وفوق هذا كله يجيك عادي بكل برود يسلم عليك ويبي يضحك ويسولف ولا كأنه في شيء صاير. لا تعال خلنا نتحاسب شوية. أنت لما تغيب معناته أنت تركت فجوة في قلب الإنسان، معناته أنت كسرت في كل معزة حطها لك، معناته أنت خنت عشرة، وخيانة العشرة تعتبر أصعب شيء. بس أستغرب منك أن أنت ترد وتسولف وتضحك ولا كأنه في شيء صاير. هل أنا غبي لدرجة أن أنت تبي تمشي الموضوع علي طبيعي، أو أنت ما تحس وبالنسبة لك اللي سويته شيء جدا طبيعي، أو واحدة من الثنتين؟ أنت صدق إنسان فاضي من داخل قلبك، ممكن أن احنا نستخدمه ككبت نحط فيه هدوم لشته لا خلص لشته، ما له أي استخدام بالدنيا. خلنا نفكر شوية علشان نعرف أنت من تكون. أبي أقول لك تألم خل عندك شوي دم، لأني إنسان شاب شعر راسي من كثر ما حاولت أني أرضيك بكافة الطرق. فتحت لك بيبان ما تنفتح حق أي شخص بالدنيا، قلت لك تعال قرب تعال قرب، هذه دنيتي أنت جزء منها يا أخي، أنت دنيتي بكبرها يا أخي. شنو ممكن أسوي إني أحطك أولوية أكثر من نفسي؟ قمت لما أقوم من النوم أو أحاتي أي شيء أو آكل أو أفكر إني ألبس أو أشرب، أفكر فيك أنت قبل، وأنت أبد ولا حسيت بهذا كله. تعبت بدال المرة مليون، وأنت للأسف فوق هذا كله ما عندك ذرة إحساس. لو بفتح شرح وبحط مدرس يشرحك كل الطلبة راح يسقطون، لأن ما حد يقدر يفهم لغز صعب نفسك. بس تصدق قلعتي أنا عقدت الأمور معك لين وصلت لمرحلة قاعد أقول لك وينك؟ أنت ما تحس؟ أنت ما عندك دم؟ واكتشفت بأن الأهمية عندك والاهتمام صفر على الشمال. علشان كذي أهديك الكلمة هذه بكل ضمير اليوم. أتمنى يا رب أرفع إيدي أدعي أنه يرزقك ذرة إحساس. أتمنى يا رب أنه يخليك تستحي بس ثانية واحدة على وجهك وتعرف قيمة الناس. أتمنى يا رب بأنك ترد مثل ما كنت ألماس، والله ألماس، والحين صرت خشب طايح حظه ما حد يبيه. أنت سويت كذي بنفسك، وتدري فوق هذا كله المصيبة الأعظم شنو؟ إنك مو حاسب نفسك، ما تدري إن أنت قاعد تهمل نفسك وتتعب نفسك وتسوي هذا كله، وبعدين تيلي وتقول كأن شيئا لم يحصل. لا حبيبي، إذا أنت ما تتألم أنا كلي ألم أتعب ليلة بعد ليلة. إذا أنت ما عندك دم فأنا دمي فار وصل لي راسي، طلع من عيوني، نزفت حب، نزفت صوت أناديك فيه كل ليلة تعال وانت ما تحس، نزفت إحساس صادق يا أخي، نزفت رقي إذا كنت تعرف معنى هالكلمة يا أخي، نزفت فخامة إحساس ما مرت على أحد من قبل، لين وصلت لمرحلة أعلنت استسلامي وياك. بس أهديك هذه النصيحة حق طول عمرك يا أخي، تألم يا أخي، خلي يصير عندك شوي دم حق نفسك، حق حياتك، حق اللي بيعاشرك من بعدي، والله الله يعينه، لأنه بيشوف الويل منك، مو لأنك إنسان مو زين، مو لأنك إنسان فيك بلاوي ولا عيوب، لا حشا والله بالعكس ما فيك لك الخير، بس ما تعرف تحس ولا تعرف تقدر، والناس بالنسبة لك مجرد صفحات تتقلب فيها نفس الكتالوج. إذا ما تحملوا أنا أعذرني، فأنا تألمت، وأنا دمي اليوم أعلن لي بأني أنا إنسان تعبت. أنسحب من حياتك بكل ضمير واحترام، اللي بديناه بالمعروف ننهي بالمعروف. حبيتك وحطيتك فوق الراس، وبرد اليوم لكل من يطري اسمك بقول نفس الكلام، والنعم فيه وخوش إنسان. اليوم فضفضت بيني وبينك ما حد سمع، أدري. أتمنى أنهم ما صادوا اسمك بين كل كلماتي، أتمنى بأنه مر عليهم مرور الكرام. أنا تعبت منك لأنك إنسان لا تتألم ولا عندك حتى ذرة دم. أبا عزة دموع اللي غشت خدي عقب فرقك، وداوي ناس
ربي على كيفك تبعدني